السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى هاد الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وبصحه جيدة وطول العمر، مع فيديو جديد ونهار جديد. نبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم غنشارك معكم الغدا ديالي اللي غندير معكم واحد نص دجاجه ندير بالدغميره. نبداو بسم الله. خديت شوية الربيع والثومه، غنديرها في Moulinex، ونزيد عليها اللب ديال الحامض البلدي، هذا صوبتو حامض البلدي. ما غنديرش الملحة نهائيا، ندير العطريه نيشان باش نطحن كلشي في مره. خرقوم، سكينجبير، البزار، شوية ديال المروزيه. راه باين كلشي كيعرف يطيب. انا كنشارك معكم يومياتي. كدايرين اخواتاتي؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الفيديوهات يعجبوكم، فيديوهات يعجبوكم وتدعموني ب like، واحد ال commentaire اللي جات على خاطركم، وبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاحباب. واخا كنصور معكم ماشي ديما، حيت ما كتشجعوني ما والو، كنقول ندير الماء غنطحن كلشي في مرة. نتمنىكم تشجعوني اخواتي، طلعوا لي غير السوايع. طحنا مزيان ديال العطريه، نقولش لكم جات واحد المريقه الدغميره جات واعرة. مازال انا درت عليها الفريت، نزيد شوية ديال الماء، مازال درت عليها شوية ديال الفريت. صافي نرقد في هذاك نص دجاجه، غنرد طيب direct، ما نخليهاش ترق مرقاده ولا شي حاجة، direct. صافي دابا ندوز نشعل عليها البوطه، نزيدها واحد شوية ديال السمن نسيتو. هاد الكبيده وهادشي الكنيسات وهادشي جنيوحات غنخليهم حتى تقرب الدجاج يطيب عاد نديرهم. والبصيله راه قررتها، غندير واحد شوية تمايا وغنزيدها حتى هي في الاخر باش تدغمر معانا البصله، تجي مدغمره مزيان. انتوما دابا غنشعل عليه البوطه، شوفوا باش تعرفوا الدوخه. بغا بالزيت وخليها الغلاقه، ندير شوية الزيت رومية وشوية بلديه. اللي بغيتو ديروا غير رومية بوحدها ديروها. دابا غنشعل عليه البوطه وغنزيد واحد شوية ديال السمن. صافي وغنخليه يطيب مع راسو. من بعد غنزيد عليه البصله، نقلب على الصدر ديالو. صافي ونخليه يطيب على خاطرو. هانتي اختي زدت عليه شوية المرقه، نزيد البصيله، نخليه يطيب، طيب البصله ويطيب حتى الدجاج حيت كنحيدو. خليه يطيب على خاطرو. مرقت عليه صافي، نخليه يطيب. ملي يطيب راه نديرو في لاطه يتحمر. هانتي اختي شوفي بدا صافي الروا بدا ينقص، غير شوية غنحيدو. هانتي اختي البصيله بديت ندغمر فيها، تجينا معسله وتجينا معلكه زوينة. انا اختي بديت غنحط الدجاجة، واخا تقسمت ليا، قسمتها انا اللي قسمتها بوحدي، قسمتها على النص. غندير شوية الدغميره من التحت، شوفوا كي جات الدغميره، جات معلكه. انا اللي قسمته، علاش غيبقى حط شوية الدغميره. احنا غير جوج الناس، انا وخويا كناكلو، كل واحد يدير قياسو اللي بغا. شوفوا كي جات معلكه، ما محروقة ما والو، شوف زوينة. غندير شوية الفريت من الفوق. بغيتو تحطوا الفريت بوحدو حطوه، بغيتو ديروا فوقه حط اللي بغيتو، اختيار ليكم. المهم داكشي يجي بنين ولذيذ ويعجبكم. شوفوا كي جات، شوفوا كي جات الدغميره واعرة.